السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم اولا غادي نجاوب على الاسئلة ديالكم. بزاف تاع الاسئلة كانت عندي في les vidéos اللي فات، حاولت نجمعهم اللي غادي نجاوب عليهم في هذا الفيديو هذا. ولا نسيت شي سؤال ما تنساوش تخليوه لي في commentaire. ولا كنتي اختي مازال ما دايرهش ال j'aime، اختي ديري ديك ال j'aime عاد كملي معايا الفيديو. مرحبا بك اختي. اليوم ان شاء الله غادي نبداو ان شاء الله بفطورنا، فطور متواضع، فطور اللي كيكون مغاير على la semaine. la semaine كنحط كلشي في البواطه ديالو، فرماج في البواطه ديالو، الزيتون، ولكن شي من يجي سبت واحد لا، كنحاول نتول داكشي عاد نحطو. المهم بسم الله، اول حاجة كنديرها في صباحي هو كنخوي lave-vaisselle ديالي باش نعمر فيها عاودك نهاري. المهم البنات، انا كنستعملها يوميا، ما كنرحمهاش صراحه، كندخل فيها كلشي نهاري، معيناتي، كوكوطات. انا غير واش هي الحوايج اللي خاصكم تدخلوهم lave-vaisselle خاصهم يكونوا inox وما يكونوش من النوع اللي كيصدي، يكون inox من النوع الممتاز وصافي. وبالنسبة للمعينات ما كنشلهمش بزاف، اللي كيقولوا لي عاد شلي دخلي، لا البنات انا ما كنشل، غير كنمسح، كنشد papier كنمسح وصافي. حاجة اللي خاصها تشلل بحال دوك البرارد من اتاي راه غادي نشلهم وندخلهم، هذيك حاجة طبيعيه. بالنسبة la référence راه غادي نشاركها معكم البنات في واحد ticket. حاجة الوحيدة هذه les lave-vaisselle البنات باش تحافظوا عليهم باش يدوموا لكم مده طويله، راه خاصهم واحد العنايه، عناية لا lave-vaisselle ولا ال machine à laver راه خاصهم عناية مرة في الاسبوع. كنحاول نقلع داك le filtre، شفتو قلعتو معكم راه كان موسخ، حيتاش انا راه طولت هاد المرة شي 15 يوم ما غسلتهاش. donc كنقلع le filtre وكنحاول نغسل الداخل بواحد الصابون تاع الماعن وصافي البنات والخل ولا، وكندير واحد هذاك rapido تاع الليدام غير في المجرى، غير في القرقره ديالها فقط البنات. هنايا البنات هاد الشيته صراحة نفعاتني، انا راه كنت غسلت lave-vaisselle داخل ما درت لهاش الشيته، كنت درت لها عندها l'éponge ديالها، éponge خفيفة لطيفة يعني على ال inox، غسلتها بها ودابا عاد ركبت لها الشيته اللي غادي نحك بها هاد le filtre هذا. صراحة هاد الشيته زوينة زوينة صراحه، الا لقيتوها غير شريوها، دايرة شي 13 درهم عند اللي كيبيعوا اواني هكا، عند اللي كيبيعوا البلاستيك وداك الشيء. هنا في التالي خديت واحد ال torchon اللي درت فيه الخل ومسحت lave-vaisselle ديالي كاملة كاملة هكا باش ما يبقاليش ريحه الماكلة ولا ريحه ماشي زوينه. ونحاولوا البنات نمسحوا لها الجنيبات، ما نساوهمش. انا الجنيبات البنات راه كنمسحهم يوميا، فوق ما نخوي lave-vaisselle ديالي كنمسح الجنيبات ديالها بهذه الطريقة غير بالخل هكا باش ما يبقاش بقايا الطعام فيهم ويخليونا واحد الريحة ماشي زوينه. وكنمسح هذا التحتاني البنات، ما تنساوش الا كنتو راه تقريبا كاع les lave-vaisselle عندهم هاد السفيفه التحتانيه هذه، حاولوا تمسحوها. بالنسبة la référence البنات هي هذه، انا راه خديتها silencieuse à vapeur، فيها la vapeur LG. بالنسبة للثمن شي 7200 درهم الله اعلم، الا هكا 7000 درهم هكا 7200، وكاين اللي 8000 درهم كيكون فيها داك ال tableau de bord لداخل. بالنسبة les options فيها بزاف تاع les options، وممكن télécharger les options حتى من التليفون ديالك. انا l'option اللي كنستعملها يوميا هي économique. Économique كندير à vapeur، وإلا كان ليدام كنزيد واحد l'option تاع température élevée، كتكون يعني الماء حامي، ولكن c'est rarement فاش كنزيدو، انا ما كننصحش بالماء حامي بزاف في les machines. صافي هادشي ما كان. وبالنسبة للبنات انا كنصحكم الا كانت في الاستطاعة ديالكم تاخذوا lave-vaisselle خذوها البنات بعينيكم مغمضين، حيتاش lave-vaisselle شي حاجة اللي غادي تكسبي الوقت اول حاجة وصحتك ثاني حاجه، هذه جوج حوايج. وحاجه اخرى بالنسبة للصحة راها لقاوها صحية على اننا نغسلوا الماعن بيدينا، حيتاش هي ما كتخليش الصابون ولا جافيل في الماعن، هذا هو l'avantage. من كنكونوا نغسلوا بيدينا كيبقى الصابون وجافيل في الماعن، وهذا الشيء غير صحي مضر بالصحة بزاف بزاف. البنات هنا غادي نكون كملت الشقة اللي كنديروه يوميا للمطبخ ديالنا. المهم مسحت داكشي اللي كيبان. كل نهار كنحاول ندير organiser البلايص، بحال مثلا الا كنت حطيتها من قبل شي طبسه حطيته في شي بلاصة من قبل ما عجبتنيش بلاصتو، كنحاول نبدلو البلاص، كنحاول نمسح البلايص اللي ما وصلتهمش avant شفتهم معجين، يعني الحاجة اللي لقيتها تماك ما وصلتهاش نحاول نديرها اليوم بحال هكا، من نشوفها كنمسحها. المهم نتمنى تكونوا فهمتوني. حاجة اخرى البنات، جاوبتكم على lave-vaisselle وجاوبتكم على la machine à laver. كنتو بزاف سولتوني على les références ديالهم. la référence نتاع الثلاجة ومن خديتها، خديتهم انا كاملين l'électroménager ديالي كامل sauf la hotte، كامل خديته من Electroplanet. بالنسبة للثلاجه حتى هي كنت خديتها من Electroplanet. دابا هذه عام ونص، صراحة je suis très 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 satisfaite، اللهم لك الحمد. فيها واحد الميزة. كنت ما قلتهاش لكم، يمكن كنت قلتها لكم في الاول من شريتها، mais في البدايات نتاع la chaîne ديالي. الميزة ديالها الزوينة هي انها الا كان عندك الضياف وكنتي محتاجه ثلاجه كبيره، ممكن توظفيهم بزوج بهم ثلاجه، يعني يكونوا بزوج بهم ثلاجه. صافي، من تكوني راسك راه هذه ثلاجه وهذه ال congélateur، وما شاء الله راه واسعه. انتم تشوفوا راه واسعه. انا حليت لكم كما يعني مازال ما organisيت مزيان، يلاه كلشي حطيته. ها انتم راه واسعة ما شاء الله واسعه. حتى الفريجيدير ديالها ها انتم المبرد ها هو حتى هو واسع ما شاء الله. راه مازال ما organisيتوش، حتى ن organiser نشيلو l'organisation ونديرهم انا وياكم. ها انتم البنات، واحد الحاجة اخرى بخصوص la hotte. ها انتم la hotte بال télécommande. كانت سولتني واحد البنت قالت لي واش la hotte عندك زوينه، واش خرجت لك زوينة ولا لا. حاليا كنستعملها انا تقريبا كنستعملها يوميا، surtout في الليل. في النهار عندي السراجم كما كتشوفوا، عندي سرجم هنا وعندي سرجم هاد الجهة هنايا. donc عندي بالنسبة للسرجم يعني في النهار كيبقى هكا محلول، يعني ما كيرجعش داك البخار تاع الطياب الكوزينه. اللهم لك الحمد، الحمد لله كلشي كيخرج، يعني ما كيضبو ال meuble ما والو، الحمد لله. بالنسبة كما قلت لكم la hotte ما شاء الله راها زوينه، راه جربتها يعني هاد la semaine اللي راني في الدار يوميا كنخدم. ممكن تشعلوا الضوء تطفيوه من بعيد ب la télécommande، تطفيوها من بعيد، ممكن تجهدوا لها تنقصوا لها. ها نتوما تجهدوا تنقصوا، يعني غير من بعيد من بعيد وصافي. المهم زوينة بلا هاد les options. صراحة انا je trouve هاد les options يعني بلاش بيهم، يعني ممكن غير تكوني قريبه تشعلي. ولكن بالنسبة واش انها ت absorber، فعلا كت absorber مزيان مزيان مزيان، اللهم لك الحمد. حاليا راها مزيانه، من بعد الا كان شي défaut ولا راه غادي نقولوا لكم. المهم البنات اللي سولوني بشحال تقامت عليك la cuisine. البنات انايا la cuisine دارها مول الدار اللي شريناها عليه، هو كيدير هكا les cuisines، sauf انه بالنسبة للرخام هو كيدير الجرانيت. حنا اختارينا ماشي Galaxy، ما عرفت ما عقلتش على سميتو. المهم بحال ال Galaxy، غير شنو هو Galaxy كيكونوا فيه بحال قشور الحوت كبير، ولكن هذا هانتوما تشوفوا صغير، هذا صغير، هذا كيكون شوية غالي عليهم. donc حنا اختارينا نبدلوه، بدلنا ال Galaxy، بدلنا l'évier. هو كيدير داك l'évier العادي، راني كنت وريتو لكم déjà في les vidéos اللي فاتوا. حنا خدينا هذا sous-plomb، كيجي هكا sous-plomb. بالنسبة للخدمة ديالو راه الخدمة ديالو زوينة يا البنات. صراحة هانتوما تشوفوا كيخلي 1 سنتيم لداخل وكيدخلو مزيان باش هكا الماء ما يدخلش. بدلنا حتى ال mélangeur، كيدير هو ال mélangeur العادي، حنا شرينا هذا ال mélangeur هذا. بالنسبة للاثمنه ال mélangeur داير 1200 درهم، خديناه 1200، يمكن 1000 درهم ولا 1200 درهم. l'évier هو نفس الثمن 1000 درهم، هكا جوية 1000 درهم. بالنسبة للرخام راه زدنا 3000 درهم، حيت كما قلت لكم هو كيدير الجرانيت العادي، ولكن من زدنا هذا زدنا 3000 درهم. بالنسبة لتحت هو كيدير غير بلاكارات عاديين، يعني بحال هكا، وكيدير لهم واحد les poignées عاديين، كيدير des poignées عاديين، يعني دوك نتاع ال inox عاديين. فحنايا اختارينا les poignées هكا يكونوا encastrés كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، كيكونوا encastrés ها نتوما. وبالنسبة لهنا ما كيديرش المجوره، هو راه ما كيديرش، كيدير غير هاد المجوره واحد صغير صغيورين، كيديرهم لتحت صغيورين. حنا اختارينا هكا المجوره كبارين تاع 90 هنا وهنا. وعارفين هاد les mécanismes تاع المجوره كيكونوا غاليين، هاد les mécanismes هادو كيدير الله اعلم الى 250 درهم، 250 درهم المجر. donc حنا زدنا ديك la différence زدناها، donc تاع المجوره نتاع هادو. هذا هنايا نتاع الفران وال micro-ondes هو ما كيديروش، حنا زدناه. donc هذا كامل به بالمجوره ديالو بكلشي راه زدناه كامل. donc غادي نزيدو طبعا نزيدو الفلوس. زدنا الفلوس تاع على كما قلت لكم les poignées encastrées. و هو راه كيدير يعني كيدير البلاكارات كيديرهم الله اعلم الى عاديين. حنا درنا هاد high gloss، سميتو le high gloss. ها نتوما تشوفوا داير بحال الرخام، داير بحال الرخام كيكون هكا اللي منمش هكا فيه بحال السماق. المهم هاد le high gloss كيكون غالي، كيكون زايد الثمن على ال mat وعلى البلاكارات العاديين. صافي هادشي ما كاين. donc la différence اللي زدناها بالنسبة للرخام زدناه بوحدو 3000 درهم بوحدها. حاولنا نقصوها من حوايج اخرين. غادي نفهمكم مزيان. و يعني بالنسبة للبنات اللي بغاو هكا يشريو ويديروا modification. وبالنسبة للكوزينه كاملة زدنا 5000 درهم، donc 5000 درهم زايدة غير ما بين يعني هادي ما بين la qualité نتاع ال meuble. بالنسبة لل meuble البنات، كانت واحد البنت سولتني قالت لي واش لوح؟ لا البنات، راه MDF، ولكن من النوع الممتاز، من النوع الزين. داكشي علاش زدنا شوية الثمن وصافي. يمكن هادشي ما كاين. هادو هما الاسئلة اللي كنتو سولتوني عليهم. باقي لي نقلع غير هذا من هنا. ماما الصباح قالت لي قلعي الفران من تما، روحي شري فران من هنا. غادي ان شاء الله نقلع الفران ونمشي نشري الفران، وتماك غادي ن partager معكم واحد السيد اللي كيبيع l'électroménager. فعلا البنات رخيص، ماشي غالي. عنده même عنده نفس الثلاجة ديالي، عنده نفس lave-vaisselle، عنده نفس ال machine à laver. هو اللي شريت عليه la hotte، هو اللي شريتها عليه. donc البنات كيبيع نفس الشيء تاع Electroplanet بثمن ناقص على Electroplanet صراحه، وبلا garantie حتى هو. هو اللي غادي نشري عليه الفران وغادي نوريكم فين جاي. وحتى الا ما كنتوش بنات وجده راه غادي يوصل، تقدروا تكومونديو عليه ويوصلكم فين ما كنتو. ما شرتش ليها. بالنسبة les spots، واحد البنت قالت لي مين خديتي les spots؟ les spots البنات هما ما دارهم لناش مول الدار. كان كيدير هاد les spots العاديين هادو. لا ماشي هنايا. donc هاد les spots العاديين اللي كتشوفوهم لهيها، ولكن حنا ما بغيناهمش، بما اننا بغينا نبدلو هكا، نديرو واحد، نمشيو على واحد ال style في الكوزينه، في la salle à manger تاع noir et blanc. donc مشينا شريناهم من بريكوما، شراهم هشام بريكوما. صراحة ما بقيتش على عقله على الثمن، كان قالوا لي هشام ولكن ما بقيتش عقله عليه. الله اعلم الا 90 درهم ال spot، يعني الوحدة دايرة 90 درهم، الله اعلم يمكن هكا. المهم راهم زوينين صراحه. وهنايا غادي ندوز انا وياكم. صراحة ما بغيتش ندير لكم نوريكم الدوش حتى نساليه ان شاء الله. باقي فيه المرايا، باقي فيه الزاج، باقي فيه بزاف تاع الحوايج هكا. بالنسبه la toilette suspendue، غادي نقول لكم واحد الحاجه، يعني الدار تاخذوها كيما كيديرها هو. شي حاجة بغيتي تزيديها زايدة في الثمن، غادي تزيدي غير داك la marge اللي غتزيديه. c'est-à-dire بحال الطواليت هو كيدير تاع 1000 درهم، انت بغيتي ديري تاع 3000 4000 درهم، غادي تقلعي ديك ال1000 درهم و la marge اللي بقات غادي تزيديها نتيا. يعني هكا درنا معاه. مثلا لافابو ما عجبنيش انايا داك la marge زدناها. يعني هكا كنبقاو نديرو. يعني هو كيبيع لك الدار كيما كيديرها، كيديك تشوفي واحد la finition تاع واحد الدار اخرى، وانتيا الا بغيتي تزيدي شي حاجة راه غادي تزيديها نتيا، ماشي يزيدها لك هو. يعني هادشي اللي كاين. حنايا بحال درنا هاد les toilettes suspendues، وحتى ال vasque راه درنا حنايا، حنا شريناه وهو نقص الثمن اللي كيديرو هو من قبل. هادشي اللي كاين. المهم البنات بغيت نشارك معكم هذاك Rapido. داك Rapido راه رائع البنات، زوين les toilettes والدوشات بلا ما ديروا. انا ما كنصحش بزاف بداكشي د الماء القاطع وداكشي د فلاش وهذاك، حيتاش راه كيقلع، كتبقاش اللمعة في les toilettes وفي داكشي ما كتبقاش اللمعه. وانا هذا كنديرو مثلا هنايا في المجاري وداكشي، كنكبو ونخليه واحد 15 دقيقة ونرجع هكا بشي شيته تاع السنين، تخليوها لهاد المسائل هادي. شيته تاع السنين ولا شي حاجة هكا، ولا شيته اللي عندكم. انا بغيت نزيد ديك الشيته اللي وريتها لكم في الكوزينه، خاصني نزيد وحده للدوش. المهم صافي كترجع تلمع. بالنسبة كما قلت لكم المجاري، راه حتى المجاري حتى هما زدناهم حنا، حيت هما كيدير داك ال carré العادي، فاحنا من بغيناها الطوال ضروري غادي تزيديها انت يا اختي. هادشي اللي نقدر نقول لك. هو كيبيع لك داكشي اللي كيديرو هو، ال basique اللي غادي يخرجو هو. بالنسبة للثمن تاع الدار، كنتو سولتوني على الثمن البنات. انا هاد المسائل ما نقدرش نقولها لكم في هذا، مسائل تاع مسيو، يعني تاع الزوج. يعني شي حوايج نقدروا نقولهم، شي حوايج ما نقدروش نقولهم، غير استسمح البنات. صافي هذا ما كان البنات. نشوفوا معايا ال produit كيخرج تشعل يشعل يشعل. بالنسبة للمجره اللي بغى، راه فيها اثمنه بزاف، غير شنو هي حداو ريسانكم البنات، راه كاين اللي كيتصداو. donc خذوا la qualité الزوينه. la qualité الزوينة راه كتراوح ما بين 700 800 درهم تاع هاد قرقارات، هاد المجاري هادو، يعني كيكونوا غاليين. هادو اللي شرينا يعني شوفوا كيجيو double face، تقدري تحطيها في هاد la face وتقدي la face الاخرى تقولي للزلايجي يدير لك فيها زليجه لداخل نتاع الدوش. وها نتوما شوفوا معايا، شفتوا؟ المهم راه كترجع فنه. المهم البنات غير بغيت نقول لكم واحد الحاجه، اي حاجة بغينا نوصلوا لها راه راكم شايفين الغلا اللي راه واقع، يعني الغلا بزاف. انا كنعطيكم astuce ديالي اللي كنديرها فاش كنبغي شي حاجة زوينه، ما كنتقلقش ونديرها، ما كنتقلقش وناخذ n'importe quoi، كنصبر. بحال مثلا lave-vaisselle كانوا كاينين تاع 3000 درهم، 2000 درهم، ولكن كنت باغية حاجة زوينه، كنصبر، كنخصص واحد. يا كاس، ندير يا une caisse ولا واحد البزطام. داك البزطام كنسميه la vaisselle، وكنبقى ناخذ الا قديت في نهاري، حيتاش انا خدامه journée، يعني مع عكس اللي كتكون موظفة عندها شهرها، انا خدامه journée. donc كناخذ من نهاري واحد 100 درهم، 50 درهم، 20 درهم، وكنكتبوا هذا نتاع lave-vaisselle، هذا نتاع lave-vaisselle، حتى كنسالي. وكان فوق ما خدات، واخا تاخذ معايا حتى عام، ما عنديش مشكل، راني صابره. من كنسالي كنشوف راسي انني جمعت لها، وكنمشي نشري ديك الحاجه، كنشريها نتاع الصح ونتاع نشري حاجة زوينه. كما قلت لكم، انا ما كان ماشي من النوع اللي يعني كنسلك في شي حوايج، c'est vrai، ولكن الحاجة تاع الدوام كنقول اللهم من الاول ندير حاجة زوينة وصافي البنات. المهم بالنسبة للحوايج هنايا نتاع الدوش، غادي نخلي حتى نكمل معكم الدوش ونقول لكم كل حاجة شحال ثمنها و voilà، هادشي ما كان، كل حاجة شحال ثمنها ومين خديتها الا كنتو بنات وجده طبعا. المهم البنات، هنايا بالنسبة لهاد الحوايج اللي كيكونوا en noir خاصهم عنايه، عناية spéciale. قال لي واحد السيد غير خل التفاح ديريه في رشاشه ورشي عليهم ومسحي. شوفوا معايا، شوفوا معايا كيرجعوا، رجعوا هنايا. راه من بعد ما ساليت الخدمه، كنت خدامه العشية ورجعت صورتهم لكم، رجعوا يشعلوا البنات. ال produit شوفوا كيف داير هنا. هنا الرخامه تاع الارض باقي عندي لها واحد ال produit ديالها، وغادي نشاركو معكم المرة الجاية ان شاء الله. حتى لهنا غادي نخليكم، نقول لكم تبقاو على خير، وما تنسونيش بالتشجيعات ديالكم، ما تنسوش تبارطاجيو les vidéos ديالي هكا باش نزيد نعطيكم مزيد ان شاء الله، وشكرا لكم.